بسم الله الرحمن الرحيم. نتميم تمارين حساب النهايات باستعمال العدد المشتق. كما سبق لنا شفنا في السؤال الاول ان كيفاش بينا بان النهايه عندما يكون اكس على بي سور 6 ديال 2 سينوس اكس موان 1 على اكس موان بي سور 6، ولكن باستعمال العدد المشتق. كذلك سنتطرق إلى السؤال الثاني ونحسب هذه النهاية عندما يؤول x إلى p sur 3 بالطونجون كاري de x moins 3 على x moins p sur 3 باستعمال العدد المشتق. وقلنا بأن العدد المشتق يجب أن نكون فاهمين أولا بعد ما معنى العدد المشتق ومعنى الاشتقاق. دائما غادي نرجع ثاني لمفهوم الاشتقاق. ما معنى f تقبل الاشتقاق عند x صفر؟ هذا يعني بأن النهاية ديال f ديال x ناقص f ديال x صفر على x ناقص x صفر عندما يؤول x إلى العدد x صفر، يعني عندما يقترب x أكثر فأكثر من عدد x صفر. ماذا تساوي؟ عندما هذه النهاية ملي كنحسب هذه النهاية هذه خاصني نلقاها كتساوي واحد العدد حقيقي L، وهذا العدد الحقيقي L ماذا يساوي؟ يساوي هو صورة العدد x صفر بالدالة المشتقة للدالة f. إذن لكي نحسب هذه النهاية يجب أن نكتبها على هذا الشكل، وبالتالي يجب تحديد الدالة f de x و f de x صفر انطلاقا من هذه الكتابة. أولا الدالة الوحيدة اللي عندي هنا اللي يمكن لي نخدم بها هي طونجون x كاري، عفوا طونجون كاري de x ناقص 3، ومن بعد غادي نشوف واش الصورة ديال طونجون اوسيتان ديال بي سور 3 هي 3. إذن غنجي أول شيء غندير نضع الدالة f de x تساوي طونجون كاري de x. دابا غادي نشوف واش سميت الصورة ديال بي على 3 بالدالة f هي 3. إذن نحسب f ل p sur 3. لدينا f ل p sur 3 يعني غنحسب الصورة ديال p sur 3 بالدالة f تساوي هي طونجون كاري ل p sur 3، والطونجون كاري ل p sur 3 هو طونجون pi sur 3 fois tangente pi sur 3. والطونجون بي سور 3 شحال كيساوي؟ اللي ما عرفوش شحال كيساوي غادي نرجعو نحسبو بطريقه عاديه. طونجون بي سور 3 هو سينوس ديال بي سور 3 على الكوسينوس ديال بي سور 3. ماذا يساوي؟ سينوس ديال بي سور 3 هو جذر مربع 3 على 2 والكوسينوس هو 1 sur 2. إذا غنسامبليفي بهذا الجوج هذا، لأن جوج العدد الأول في المقلوب ديال الثاني وبالتالي غتمشي جوج غيعطيني هو جذر مربع 3. إذا ماذا يساوي؟ هو جذر مربع 3 فوا جذر مربع 3 اللي هو جذر مربع 3 كاري اللي هو 3. إذا هاد 3 هذه هي اف بي سور 3. إذا دابا انا استطعت انني نكتب هذه على هذا الشكل باستعمال هذا الشيء اللي عندنا، ومنه النهايه ديال اكس لبي سور 3. عاد واحد المساله اخرى انا يمكن لي نشبه هنا بان الداله طونجون راها قابله للاشتقاق على مجال التعريف ديالها، لان مجال التعريف ديالها راه معروف، خصها غير بي سور 2 بلس 4 بي خصها تخالفها،
وبالتالي راه بي سور 3 راه تقبل فيها الاشتقاق الداله طونجون. هذه و اف نزيد هنا تقبل الاشتقاق عند بي سور 3. إذا النهاية عندما يكون إكس إلى بي سور 3 للطونجونت كاري دو إكس موان 3 على إكس موان بي سور 3 اش كتساوي ليا؟ كتساوي هي النهاية نفس النهاية عندما يكون إكس إلى بي سور 3 طونجونت كاري دو إكس غنعوضها إف ديال إكس. هاي 3 غنعوضها إف بي 3 إف دي بي سور 3. هاي وهنا راه إكس ناقص العدد الذي يؤوله إكس. هذا اش غتساوي؟ حسب التعريف ديال الاشتقاق غتساوي هي العدد المشتق. يعني شنو هو العدد المشتق؟ هو صورة العدد الذي يؤوله إكس بالدالة المشتقة ديال الدالة إف. يعني غتعطيني هنا إف بريم دو بي سور 3. إذا غنحسب دابا المشتقة ديال الطونجون ونشوف. لدينا اف بريم ديال اكس اش كتساوي؟ كتساوي هي الطونجونت كاري دو اكس. هذا اش غتعطيني؟ هنا بريم يعني المشتقة ديالها. دونك هنا نطبق على واحد الخاصية. شنو الخاصية اللي كتقول؟ اني نطبق على هنا الدالة U أس N اش كتساوي؟ كتساوي هي N فوا U بريم فوا U N موان زيرو. دابا الدالة عندي هنا هي N هي طونجون و N هو جوج. إذا هي 2 فوا طونجون X أس 2 ناقص 1 فوا طونجونت بريم دو إكس. إذا اش غتعطيني؟ هي جوج فوا طونجونت إكس فوا المشتقة ديال طونجونت اشنا هي؟ هي 1 بلس طونجونت كاري دو إكس. المشتقة ديال طونجونت هي هي. إذا غنحسب دابا الصورة ديال بي سور 3 بإف بريم. إذا إف بريم بي سور 3 اشنا هي؟ هي 2 فوا طونجونت بي سور 3 فاكتور 1 بلس طونجونت كاري بي سور 3. إذا تساوي هذه هي جوج طونجون ديال بي سور 3 جذر 3 عامل 1 زائد طونجونت راه حسبناه في الأول طونجونت كاري طونجونت اف دي بي سور 3 لقينا هو 3 دونك بلس 3 تساوي هي جوج جذر 3 فاكتور 4 يعني مباشرة غتعطيني هي 8 جذر 3. إذا هذه هي النهاية. إذا النهاية عندما يكون إكس إلى بي سور 3 ديال طونجونت كاري دو إكس موان 3 سور إكس موان بي سور 3 إيكال 8 راسين كاري دو 3. دونك نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هذه المسألة هذه. بالنسبة لواحد المسألة أخرى اللي غادي نعاود نوريها لكم اللي ما عرفش كيفاش أنه يجبد طونجون المشتقة ديال الدالة ديال الطونجون اللي ما عرفش راه سي تري سامبل ماشي شي حاجة اللي قاصحة. دونك أنا غادي نعاود نمسح هنايا ونوريكم كيفاش تجبدوها كيفاش تعقلوا عليها وتجبدوها. دونك المشتق كيفاش نجبد مشتقات طونجونت إكس؟ بيان سور خاص إكس هنا نهضر على طونجونت خاص إكس يكون كيخالف بي سور 2 بلس كابي
هذه ما فيهاش نقاش، لأن عند بي سور 2 ولا موان بي سور 2 ما كاينش طونجون. دونك مع إكس تخالف بي سور 2 بلس كا بي و توجور كا أبارتيان أ زد. إذا طونجونت بريم دو إكس أشنو هو؟ عندنا طونجونت إكس أشنو هو السينوس إكس على كوسينوس إكس، يعني سين إكس على كوس إكس بريم. إذا هنا نطبق واحد الخاصية ديال كيفاش كنحسب المشتقة ديال دالة على دالة. مثلا إذا كان عندنا دالة U على دالة F بحيث F خصها تكون غير منعدمة تخالف صفر، إذا المشتقة ديال هذه أشنو هي المشتقة ديال الأولى U بريم فوا الثانية ناقص نحيد الاشتقاق من هذه يعني U وكندخلو لهذه فوا F بريم وتحت راه F كار. إذا نطبقو الخاصية هنايا. إذا U هنايا هي السينوس إكس، يعني سينوس بريم دو إكس فوا F اللي هي كوسينوس هاهي داكا ناقص نحيد على هذه الاشتقاق وكنردها هي السينوس إكس وكندخل اشتقاق على هذه هي كوس بريم دو إكس على اش على كوس كاري دو إكس. دونك المشتقة ديال السينوس هي الكوسينوس، هي كوس إكس فوا كوس إكس ناقص سينوس إكس فوا المشتقة ديال الكوسينوس. المشتقة ديال الكوسينوس هي ناقص سينوس إكس، اللي ما عرفهاش ها كيفاش غادي يجبدهم. طابت الدائرة المثلثية هي هذه، هنا كيكون عندنا السينوس، هنا الكوسينوس، هنا موان سينوس وهنا موان كوسينوس. إذا كندور لابد الاشتقاق كندور في هذا الاتجاه هذا. إذا المشتقة ديال السين هي كوس، والمشتقة ديال الكوس هي موان سين، والمشتقة ديال موان سين هي موان كوس، والمشتقة ديال موان كوس هي سين. إذا هنا على كوسينوس كاري دو إكس. نتمنى لكم تستوعبوا شوية المسألة هذه. إذا كوس فوا كوس هي كوس كاري دو إكس، موان فوا موان هي بلوس سينوس كاري دو إكس على كوسينوس كاري دو إكس. ماذا يساوي؟ هذا مجموع عددين على واحد العدد عندهم نفس المقام، يعني غادي نعاود نفرقهم. هي كوسينوس كاري دو إكس سير كوسينوس كاري دو إكس بلوس سينوس كاري دو إكس على كوسينوس كاري دو إكس. دونك هنا كوسينوس على كوسينوس كاري على كوسينوس كاري غتعطيني 1 بلوس هذه، يعني عندي واحد جوج القوى عندهم نفس الأس، يعني نقدر نجمعهم أس واحد، يعني هي سينوس إكس على كوسينوس إكس أو كاري، وكنعرف بأن السينوس إكس على كوس إكس هو طونجون. إذا 1 بلوس طونجون كاري دو إكس. إذا هذه هي الطريقة باش نعقل كيفاش نجبد طونجون، المشتقة ديال الطونجون هي هذا البروسيسوس هذا كيعطيني هذا. دونك شكرا لكم على المتابعة، وسنقدم لكم بقية التمرين إن شاء الله في فيديو آخر.